معاشر المسلمين وجمهور المؤمنين رحمه الله. روي عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال قال الله صلى الله عليه وسلم اذا قلت بصوتك يوم الجمعه انصت والامام يخطب فقد له انصتوا واسمعوا واتقوا رحمكم الله انصتوا واسمعوا واتقوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الطاهرين وارض عنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر أشهد أن لا لا